السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. المتتبعين المتتبعات ديالي، تنشكركم بزاف على التعاليق ديالكم وعلى الدعاء ديالكم. شكرا لكم بزاف. الله يشفينا ويشفي جميع مرضى المسلمين. انا الحمد لله اليوم راني صبح لي الصوت ديالي شوية، ما بقاش كيف ما كان في الاول. راني الحمد لله، راه الله اللي كان عالم بيا. وكيف ما العادة انا بغيت نوري لكم تاني كيف غادي ندوز عيد الفطر في الغربه. واكيد اخوتي خواتاتي، كيف ما العادة ما يحلو عيد الاضحى ولا عيد الفطر ولا المناسبات المغربية الا باللباس التقليدي المغربي 100%، اللباس العالمي اللي كلشي تيحبو، اللباس ديالنا اللي ما كاينش بحالو نهائيا في العالم. قفطان جوهره ولا تكشيطه ديال جوهره غزاله، انا صيفطاتو ليا، صايباتو ليا الوالده. هذا الرنده انا مخدوم بالرنده، كانت صايباتو ليا اختي الله يخليها. الرنده، القفطان ديال جوهره المغربية 100% بالرنده، تيجي غزال بزاف بزاف بزاف. انا بغيت نشارك معكم، انا في الغربة، بغيتكم نشارك معكم الفرحة ديالي وداكشي اللي تندير انا ووليداتي، وتنشكركم بزاف بزاف. جليليبه، جبادور ديال الرجال ضروري، الجبادور المغربية 100%. جليليبه انا وبنيتي كنصيفطتها ليا الوالده، الله يخليها ليا ويخلي لكم والديكم. ايوا وانا ما نقول لكمش، انا تنموت في البلدي، شي حاجة بلديه انا تنحماق عليها. شربيل المطلوس ديال الصم المغربي 100%. بنيتي حتى هي البليغة ديالها المطلوس، الشربيل المطلوس 100%. بنتي راه ما تتحطوش ليا من نهار ليلة القدر، ما تتحطش ليا البليغة هي وديك التكيشيط، تتبغي تنعس فيها. الجبادور ديال وليدي الصغيور. هذا هو اللباس ديالنا اللي تنلبسو. وما تنساوش اخوتي خواتاتي، انا هذا الصباح وغادي ان شاء الله خليكم متبعيني، انا غادي نوري لكم الخطوات كلها اللي غادي ندير اليوم عيد الفطر والبلاصه فين غادي نمشيو نصليو صلاة العيد ان شاء الله. وما تنساوش يا اللايكات، واللي اول مرة تيتفرج في الفيديوهات ديالي دخلوا القناة، عملوا الاشتراك وفعلوا الجرس وبارطاجيو الفيديوهات ديالي وخليو لي اللايكات. وشكرا لكم ودعم اختكم، ما تنساوش ليا اللايكات. وعواشركم مباركة وعيد مبارك سعيد علينا وعلى المسلمين اجمعين يا رب. خوتي خواتاتي، هذا هو المسجد فين صلينا صلاة العيد. المسلمين مجموعين بزاف هاد المرة، حيت لان الاعوام الاخرين كانت كورونا ما كانش بنادم بزاف. هاد العام هذا مجموعين بزاف، راه عاد الناس مشاو ودايرين هنايا داكشي ديال تيفرقوا الهدايا للدراري الصغار وداكشي، يعني داكشي زوين. ايوا احنا كيف ما قلت لكم، كيف ما وعدتكم، اي حاجة غادي نشاركها معاكم. والحمد لله هذا المسجد هذا يلاه داروه كبير هنايا، الدنيا كبيرة بزاف بزاف. وكاين تما البلاصة فين تيلعبوا الوليدات الصغار، دايرين لهم فين تيلعبوا، يعني داكشي زوين هنايا. وتنتمنى عيد مبارك سعيد على جميع المسلمين فين ما كانوا ان شاء الله يا ربي، في مشارق الارض ومغاربها. الحمد لله والشكر لله، اللهم ديمها نعمه يا رب، اللهم ديمها نعمه يا رب. احبابي، نسمعوا شوية التكبيرات على ما نوصل للدار، نوري لكم الطبلة اللي وجدت وتنتمنى تقبلوا عليا. خواتاتي، من بعد ما مشينا صلينا، الله يتقبل منا ومن المسلمين اجمعين يا رب، تقبل منا صالح الاعمال، وعيد مبارك علينا وعلى المسلمين اجمعين يا ربي، بداكشي اللي تنتمنى، والله يجعل ايامنا كلها اعياد. منين صلينا سالينا الصلاه، جيت انا ووليداتي، اتاي المغربي ضروري منه في الطبره ديال الفطور ديال العيد، لا شوية ديال التقيتقات، المسمن ضروري، المسمن تيبغيو ليا الوليدات المسمن. الحلوة ديالي راني صايبت معكم الحلوه، هاد الحليوات اللي صايبت معكم بلديين وطبيعيين وغير مكلفين، الحمد لله وشكر لله. الانسان يعيش بداك الشيء اللي عطاه الله سبحانه وتعالى بالبساطه، باش الله سبحانه وتعالى يعطينا اكثر من داك الشيء اللي عطينا الا حمدناه وشكرناه. هنايا عندي البقلاوه هذه تركيه غزاله بزاف بزاف، تتجي لذيذة ومعلكه ومقرمشه. دابا نشاركها معكم، راني مشاركة معكم في اول القناة فاش بديت القناه. حليوات ديالي هاد المعلكه هذه تجي غزاله ولذيذه بزاف. انا الصوت هو اللي خانني ما صورتش معكم، ان شاء الله منين يبرا ليا الصوت ديالي راه غادي نصور معكم هاد الحليوات كاملين. هذه غزاله حتى هي، الحلوة ديال البوق الغنية عن التعريف، المغربية 100%. حلويات هاد الطبلة كلها مغربية 100%. شوية د بغرير ضروري، بغرير في سميتو، انا تنسقيه بالزيت البلدية وعسيله. شباكيه ضروري، شباكيه راه باقي ما سخيناش بها، الحمد لله نزل ليا البركة هاد العام ربي في سميتو. تميرات ضروري. هنايا كاين اللي تيبغي مع المسمن، كاين اللي تيبغي مع المسمن سميتو الزويتنات، كاشير، شوية ديال العسيله وكل شيء. ايوا وخوتي خواتاتي، تنتمنى اي حاجة تنشاركها معكم تنال الاعجاب ديالكم. والكيكه، هاد الكيكه ما نقول لكمش اللذة ديالها، كيكة باردة بالفواكه تجي غزاله بزاف بزاف وبنينه. خوتي خواتاتي راه ما نقول لكمش، هاد المرة انا درت هادي ديال الفواكه تجي غزاله، دابا نشاركها معكم، تجي لذيذة بزاف بزاف، ما نقول لكمش على البنه ديالها. وتنتمنى تكتبوا لي في التعليق كيف تيجيوكم هاد الفيديوهات. انا صورت معكم هاد الفيديوهات لانني كنت عيانه كيف ما قلت لكم، ما كانش عندي الصوت باش غادي نصور معكم، وراكم عارفين ضروري الانسان ملي ما تيكونش تيكون عيان راه تيتعصب بزاف الا بغى يصور شي حاجه. وشكرا لكم بزاف على التعاليق ديالكم، وتنقول لكم عواشر مباركة عليكم، باش تتمناو يا ربي على جميع المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن، وعلى مليكنا محمد السادس الله ينصره ويخليه تاج فوق روسنا. عواشر مباركة عليه وعلى العائلة ديالو كاملة، وعواشر مباركة على المسلمين اجمعين في كل بلاد. وما تنساوش كتبوا لي في التعاليق وخليوا لي اللايكات، بارطاجيو الفيديوهات ديالي مع الاصدقاء والاحباب ديالكم باش تعملوا الفائده. وتنتمنى هاد الطبيله المتواضعة تنال الاعجاب ديالكم وتخليوا لي اللايكات. وشكرا لكم بزاف، نشوفكم في اكله جديدة ولا في وصفه جديدة ولا في فيديو جديد. وكتبوا لي في التعاليق كيف جاكم هادشي وكيف جاكم اللبس التقليدي.